السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد. أنا مصطفى عبد الله، ودي حلقة جديدة من سلسلة بودكاست لنتحدث. قبل ما أبدأ الكلام عن أي حاجة في حلقة الليلة، عايز أنبهكم لموضوع مهم شديد. اللايك يا أخواننا، اللايك مهم شديد. فعايز قبل ما تبدأ الحلقة تديني لايك، وبعد ما ننتهي الحلقة تترك لي تعليق فيه عن رأيك عن الحلقة، موضوع عايزنا نتكلم فيه وبس. وما تنسونا من الحاجات المهمة دي، لأنها بتأثر شديد على صناعة المحتوى حقي، وبتديني دافع لأنه أكمل وأفكر أو أنه أبحث عن محتوى جديد وأفكار جديدة. فما أطول بكم، وخلينا نخش في حلقتنا بتاعت الليلة. طيب يا شباب، الليلة جاي أتكلم عن موضوع مهم شديد، وهو سنة 2021 وأشياء ممكن مستخلصة أو حاجات حصلت لنا في سنة 2021 دفعتنا لأنه نتغير، نتعلم منها. فموضوع حلقة الليلة هو الشيء الذي يمكن الخروج به من 2021 وندخل سنتنا الجديدة بأفكار مختلفة، بوعي أفضل لأي حاجة حصلت معنا في السنة اللي فاتت، والفرصة لأنه نتعلم من أخطاء العام الماضي ونحرص على أنه ما نقع فيها من جديد. وأنا هنا عايز ألفت النظر على طبيعة الأخطاء اللي ممكن قد نكون وقعنا فيها في السنة الماضية، وفي نفس الوقت نكون قادرين على إنه نميز الأخطاء دي، لأنه أول خطوة إحنا محتاجين نعرف أغلاطنا كانت وين، اللي هي مراجعة النفس. ثم بعد ذلك إنه نكون قادرين على حماية أنفسنا من إنه نقع فيها في السنة الجديدة أو في المستقبل عموما. طيب، الشيء الممكن نصححه في السنة الجديدة شنو؟ الحاجة الغلط اللي إحنا عملناها في سنة 2021 كانت شنو؟ أنا في البداية لما قلت الليلة أنا حتكلم عن أخطاء معينة إحنا وقعنا فيها في السنة اللي فاتت أو طوال السنة اللي فاتت. أول خطأ، وهو خطأ إحنا ممكن نكون بنقع فيه لنا سنين وإحنا ما حاسين، خطأ ممكن نقع فيه تاني وثالث ورابع لقدام في حياتنا، بس أنا قصدت إنه سنة 2021 سنة نبدأ ننتبه فيها لغلط إحنا بنكرره مرارا وتكرارا بطريقة واعية أو بطريقة غير واعية، consciously or subconsciously. اللي هو يا أخواننا صحتنا النفسية، وده موضوع مهم شديد. صحتنا النفسية وحمايتها من كل اللي بيحصل حوالينا. طيب، بما إنه اتكلمت عن صحتنا النفسية، إحنا لازم يكون عندنا هدف واضح في السنة الجديدة، إنه الواحد يحاول يحمي صحته النفسية بأكبر قدر ممكن. من الصعب إنه الواحد ما يتضرر نفسيا أو ما يجيه اللي هو هجمات أو ضرر. ما من الطبيعي إنك تتعرض
كافة أنواع الأضرار على صعيد زي الاكتئاب، النوبات الخوف، نوبات الهلع، الضغوط المنزلية، الضغوط العمل، وكل أنواع الضغوط اللي حوالينا ممكن يكون عليها تأثير مهم شديد أو تأثير يعني بالغ في صحتنا النفسية. فأنا هنا عايز ألفت النظر إنه حاول في السنة الجديدة إنك تحميها، تحمي نفسك الجوا. أنا ما بتكلم عن الخارجية. تحمي عقلك، لأنه ده أهم شيء أنت محتاجه. ما بتكلم عن السنة الجاية، السنة اللي بعدها، طول السنين اللي أنت عايشها. ده لو ما كان already هو يتضرر من السنين اللي فاتت. أنا أضرب مثال بسيط. صحتك النفسية دي عاملة زي شفتها في الصحراء. انت خدت لك خيمة، تمام، والخيمة دي جواها في جوهرة، تمام. فتجي الأعاصير، بتجي العاصفة الرملية وبتهز الخيمة. فكر في إنك تعمل خيمة، ومن جوا الخيمة تبني خرسانة متينة، عشان لما تجي عاصفة أو يجي مطر أو أي شكل من أشكال الضرر اللي ممكن يأثر على الجوهرة دي، فلما يجي ما يتأثر أو يتأثر الجدار الخارجي. دي النقطة الأولى، وأنا حسي بضرب مثال بالموضوع ده. طيب أنا كيف أحمي نفسي من كل اللي بيحصل حوالينا؟ وخلي بالك اللي بيحصل حوالينا في العالم حسي حاليا قمة في يعني الاستهداف المباشر لصحتك النفسية. هنا عندنا كل حاجة ممكن تضر نفسياتك، أي شيء متوفر. إحنا الليلة بنعاني من أزمة صحية، الكورونا كوفيد-19 هو أضر بحياتنا يعني بشكل مباشر وبشكل غير مباشر. عندنا إحنا في وطننا العربي وفي منطقة شمال أفريقيا عموما، في الوسط في المنطقة دي، إحنا بنعاني من كل مسببات الدمار لصحتنا النفسية. إحنا عندنا حروب، عندنا مجاعات، عندنا ثورات، عندنا مشاكل ما لها أول ما لها آخر. فلك أن تتخيل عزيزي المستمع كمية الدمار النفسي اللي بيسببوا لنا المجتمع لنا. وأنا أقصد بمجتمع هو أي شيء حولك. وزيد من ذلك إنه إلى يومنا هذا وإحنا الكورونا مستمرة معنا، إلى يومنا هذا الكورونا بتزهق في الأرواح. فقدنا ناس عزيزين علينا في السنة اللي فاتت، وما معروف بكرة يحصل شنو، ما معروف بكرة البلد تقفل. دي كلها حاجات بتخليك توقف، أو أنت محتاج توقف عندها، محتاج تفكر، تعيد ترتيب إنه لا بد من نحمي أنفسنا من كل الأمواج العاصفة اللي ممكن تضر بصحتنا النفسية. إحنا وصلنا مرحلة إنه الواحد بيقى هو ما واعي بصحته النفسية،
وهي بتتدمر. يعني الانجر ايشو، او خلينا نقول نوبات الغضب، نوبات السخط، نوبات الخوف بتجينا واحنا ما حاسين. ليه؟ لانه احنا سمحنا للعالم، سمحنا لكل حاجة حوالينا انها تتحكم فينا او تبقى هي الليدر، هي القائد لنا، واجبرنا نفسنا انه ننصاغ لها دون التفكير في عواقب الحاجة اللي بنعمل فيها. وهنا أنا بقصد البيئة المحيطة. أي واحد فينا، أنا عايز أي واحد فينا هسه حاليا يعاين حوالينه ويشوف الحاجة اللي بتأثر عليه وبتخليه هو يعني كرهان العيشة، هو في نفس الوقت هو أصبح معرض نفسه يعني شوف الاكتئاب وموجات الحزن والغضب هي بتعتمد عليك انت. فانت كل ما تديها مساحة، كل ما تفكر انه اي حاجة حوالينك هي ما مهمة، انت المهم، انت نفسك المهمة. كيف تحمي نفسك، كيف تخلي كل اللي حوالينك ده هو عبارة عن أصوات تمشي وتجي، وتأثير الأصوات وتأثير الأفعال من حوالينك بتحفل فكرة ذات فعل للمجتمع، سواء غضب، سواء اكتئاب، سواء خوف، سواء هلع، أو أي نوع من أنواع مشاعر السلبية، أو أي نوع من أنواع الأمراض النفسية اللي ممكن تتبني فيك. أي نوع من أنواع الأمراض دي هي ممكن تعيش معاك لفترة أطول. وصدقني أنت بتكون في اللحظة ديك ما حاسي بأنك بتزرع في نفسك مشاكل هتستمر معاك لفترة أطول مما أنت ممكن تتخيل. بس الزول بيأثر عليك، خلينا نقول المجتمع، خلينا نقول السوشيال ميديا، وسائل التواصل الاجتماعي، خلينا نقول العمل، ضغوطات العمل، ضغوطات الدراسة، أو أيا كانت، هي زائلة، هي ما قاعدة معك. يعني أنت مثلا لو شغال شغلانية معينة، فأعرف إنه الشغلانية دي أنت ممكن، أو الوظيفة اللي أنت فيها دي ما تكون معك طوال حياتك، لكن التأثير النفسي بتاع الوظيفة دي ممكن يظل معك إلى يعني نهاية حياتك. الاكتئاب ونوبات الحزن ونوبات الخوف وكل المشاعر السلبية اللي بتشحنها فيك البيئة اللي حوالينك ممكن تقعد معك مدة طويلة، ممكن تحولك تدريجيا، انت ممكن تتحول لنسخة سيئة جدا من نفسك انت ما حاسس. ليه؟ لأنك انت من البداية سمحت للحاجات دي تتحكم فيك. وانا هنا ما بقول انك انت قاصد، لأنك لو انت كنت قاصد كنت هتحس انك دي مشاعر سلبية جاياك، دي أحاسيس، دي حالات سلبية بتتحكم فيك. أنا هنا بقول إنك أنت ممكن تكون ما قاصد، وده في أغلب الأحيان إحنا بنكون ما عارفين، وإحنا بنتحول لنسخ سيئة جدا من أنفسنا. بس عايزك من هنا ولا قدام إنك تكون حريص إنه ما تخلي البيئة اللي حوالينك تجتهد. هو ما فينا واحد حيقدر يحمي نفسه بصورة كاملة بنسبة 100%، بس بتقدر تحمي نفسك بنسبة فوق 60%. انتبه من كل شيء حوالينك، انتبه من المجتمع، انتبه من البيت حقك، البيئة المسمومة التوكسيك
society ممكن تكون بيتكم، ممكن تكون الأسرة. وللأسف إحنا في بعض الأحيان أسرتنا هي اللي بتسمم نفسياتنا، اللي بتسمم صحتنا النفسية بطريقة غير مقصودة ممكن نقول، بس هي في النهاية بتكون توكسيك. أيا كان جاك كيف، أيا كان التأثير هو جاك من وين، بس هو في النهاية تأثير سلبي. فانتبه من البيت، انتبه من الشغل، انتبه من وظيفتك اللي في بعض الأحيان ممكن تكون مدمر نفسيتك. أعرف زي ما قلت أنا إنه كل حاجة حوالينك زائلة، حتى لو ما زائلة، يعني حتى لو هي مستمرة معك فهي حيجي يوم تختفي. كل شيء عنده وقته، كل شيء له يعني موعده، بعد ذاك بيتلاشى، حتى تأثيره عليك حيبدأ يتلاشى. يعني عامل زي لما تقرصك نملة، مش بتحكها أول نص ساعة، أول ساعة بتحكها، أول ساعة، بعد شوية بتبدأ شوية القرصة يحصل لها adaptation، بتبدأ تتعود، بعد شوية بتحكها، بعد شوية بتختفي براها. فاهم علي؟ فكل حاجة لها وقتها، سواء البيئة اللي انت قاعد فيها، في شكل شغل، في شكل أسرة، في شكل أيا كان شكلها. لكن الحاجة اللي ما بتزول وللأسف هي التأثير اللي بتتركه فينا الأسرة، التأثير اللي بيتركه فينا الوظيفة، التأثير اللي بيتركه فينا مرات شخص، مرات علاقة. فالحاجة اللي هنا عايز ألفت النظر لها إنه في مثل بيقول لك إنه المجانين هم ليسوا إلا ضحايا أشخاص عاقلين. المجنون ده ما مجنون براه إلا إذا كان في اعتلال طبي في حالته الصحية، إلا إذا كان عنده مشكلة في خلايا المخ أو الدماغ، فممكن تعمل تأثير على صحته النفسية وطريقة تفكيره. بس هنا عايز ألفت النظر للمثل ده، واللي بيقول لك إنه أغلب المجانين أو ذوي الاعتلال النفسي في المصحات هم ضحايا للمجتمع. فاهم علي كيف؟ ودي نقطة مهمة شديد، ودي نقطة إحنا ما مركزين معاها، إنه المجتمع شرس. وأنا كبير ذكرت المجتمع ده أشكال مختلفة، علاقة، أسرة، شغل، أيا كان المسميات له، ممكن يكون شرس ويؤدي لنتائج لا نحمد عقباها. طيب بعد كلام الفات عايزين ننتقل لخطوة ثانية، وهي خطوة مهمة، إنه أنا كيف أحمي نفسي، كيف أحمي نفسي من أو أحمي صحتي النفسية من اللي بيحصل حواليني. هو طبعا في عدة طرق لحماية صحتي النفسية من اللي بيحصل حوالينا. الطريقة الأولى هي بالنسبة لي أنا بشوف إنها هي دي أهم طريقة، لأنه أنا دائما أحمي بيها نفسي. وللأسف كثير مننا بيشوفوها إنها طريقة صعبة أو طريقة عايزة ليها بيتخربوا منها أغلب الناس، وهي ببساطة كده المعالج النفسي أو الثيرابيست. وهو يعني أنا ما أعرف، لكن هي دايما الفكرة دي في مجتمعنا ما بتجي يعني زي ما بقوله بسهولة. يعني أول حاجة الواحد لما تحصل له مشكلة
يحس انه هو عنده مشكلة نفسية، او انه يحس انه هو مخنوق او متضايق او عايز يفضفض، عايز يتكلم. اوكي، هو ممكن يفكر في كل الحلول الا حل المعالج النفسي، عشان عايز يهرب من دائرة، خلينا نقول، العلة النفسية، عشان ما يحس انه هو عنده مشكلة. فبيحاول يتهرب من الموضوع ده، وبيحاول دائما انه يتغاضى النظر وما يفكر في علاج حقيقي. وانا شخصيا مشيت لي معالج نفسي قبل كده، ولما تحصل لي مشاكل شخصية، مشاكل لما احس انه صحتي النفسية بدأت تتدمر من اللي بيحصل حواليني، بحاول دائما انه افتش عن اسهل طريق، او افتش على معالج نفسي يساعدني في حل مشكلاتي. وصدقوني الموضوع ده بيفرق كتير شديد. هو المعالج النفسي بيعمل شنو؟ انا في رأيي الشخصي او خلال تجربتي الشخصية، هو بوريك حاجات انت ما شايفها. يعني دايما بيقول لك لما تفكر بعقلين، او يكون معك شخص تاني، بوريك طرق انت ما حصل عملتها قبل كده، او بوريك حاجات انت هي كانت لطالما قاعدة قدامك بس انت ما كنت شايفها. يعني ببساطة كده بوسع لك دائرة النظر حقتك، بخليك تشوف حاجات أوسع من اللي أنت شايفها. وبالتالي دي نصيحتي الأولى، وده هو أول حل من الحلول، وده أنا بشوفه دائما الحل الأسرع والفعال، وأكثر حل فعال في إيجاد يعني طريقة لمعالجة صحتك النفسية. وأنا ما بقول إنك لازم تكون مجنون، أو لازم يكون عندك اكتئاب حاد، ولازم تكون مشخص بمرض، لأنه هنا أغلبنا للأسف في المجتمع موضوع الصحة النفسية مهمل جدا. احنا في دولة نامية، وأغلب الدول اللي حوالينا أو المنطقة دي عموما ممكن يكون يعني إنك تمشي لمعالج نفسي دي في حد ذاتها يعني خجل، يعني زي العار. يعني انت shame on you to go that، يعني انت بتكون في موضع انك انت مجنون يا زول. people look at you like that، انك هل انت مجنون، هل انت كده، ما لك يا ولدي، فهمتوا علي كيف؟ ما لك يا زول، ممكن اصحابك ويلك ما لك يا زول. الموضوع ما بيحتاج. وغير النظريات الكثيرة اللي بتسمعها من الناس اللي حوالينك في المجتمع، نظريات ما لها أول ما لها آخر، وما في زول عارف مشكلتك إلا أنت، وما في زول عارف الحل كمان إلا أنت. فشايفين البديهيات دي؟ يعني ببساطة دائما أسلك الطريق المختصر، بالذات في صحتك النفسية، لأنه ده موضوع حساس شديد. أي تأخير فيه ممكن يضرك لقدام، أي تأخير فيه ممكن يضرك لقدام. فلذلك عليك بالخطوة رقم 1، ودي الخطوة اللي أنا هسه حاليا بنصح بها. الخطوة رقم 2 وهي إنك تسلح نفسك بالمعرفة. يعني read books، تقرأ كتب عن المشاكل اللي حوالينك، يعني تحاول تحل المشاكل براك. إذا أنت بدأت تمشي لمعالج نفسي، الخطوة الثانية إنك تحاول تعرف المشاكل اللي حوالينك، تحاول تعرف اللي بيحصل معك في مجتمعك اللي أنت فيه حاسة حاليا، سواء زي ما قلت وظيفة، سواء جامعة، سواء علاقة، سواء بيت، أسرة، أنت في البيت، أنت في وين. فتحاول تعرف المشاكل اللي حوالينك. وعندنا حاجة اسمها إنترنت.
الانترنت ده ما خلى شيء ما اتكلم فيه. في ابحاث ما لها اول ما لها اخر. اذا انت بتقرا ابحاث ففي كتب ما لها اول ما لها اخر بتساعدك في انك تعرف مشكلتك، بتساعدك في انك تعرف مشكلتك وتحلها كمان. فده الطريق شويه بياخد وقت، يعني ده ما زي الطريق الاول، فبياخد وقت. لانه على بال ما تلقى الحاجه اللي انت عايزها، على بال ما تشوف تعرف مشكلتك تحديدا، بياخد وقت. لكن من الممكن ان تكون مشاكلك واضحه، من الممكن انك تكون انت عارف مشاكلك، فممكن ايزلي بسهوله انك تشوت التارجت، انك تعرف هدفك شنو، عايز تعرف شنو، تقرا عن الموضوع. الوعي بيساعدك في انك تتعامل مع الحاجات اللي حوالينك، بيساعدك في انك تتعامل مع المشاكل اللي حوالينك. تمام. الحاجه الثانيه، الحاجه الثالثه او الطريقه الثالثه، وهي التحدث الى صديق، صاحبك. ودي انا عندي عليها بعض التحفظات، لانه من الصعب جدا انك تلاقي صديق يعني يديك نصائح يعني زي ما انت عايز. لانه دائما احنا لما نكون عندنا يعني مشاكل نفسية او مشاكل في صحتنا النفسية او اي تأثيرات او اي نوع من انواع الاعتلالات، احنا بنحب نسمع كلام معين وبنحب طريقة معينة يوصل لنا بها الكلام. يعني صاحبك ده ذاته عشان يوصل لك الكلام بالطريقة اللي انت عايزها، عشان يساعدك بالطريقة اللي انت عايزها، او خلينا نقول بالطريقة البوابة، عشان يلقى لك المفتاح لبوابتك عشان يدخل من خلالها وانه يتكلم معك ويخاطب مخك ويخاطب المشاكل اللي جواك. فدي صعب الشديد في مجتمع زي ده عشان تلقى، يعني دي ما بالسهولة ديك، فإلا انت تكون محظوظ. عشان كده انا بقول لك انه الخطوة رقم 1 او اول طريقة هي احسن طريقة، لانك تختصر على نفسك كتير وقت وجهد. عندنا الطريقة الرابعة، وهي ممكن تقول انها هي منشقة او هي مشتقة من الطريقة الثانية، لانه في كتب معينة بتساعدك في انك تلقى طريقة انك تنفس عن مشاعرك السلبية ايا كانت، او تحاول تتعاون او تعالج مشاكلك النفسية دي مع نفسك، يعني بطرق معينة. وهي مختلفة، مدارس كثيرة. في مدرسة بتاع التأمل، ودي بتساعدك في انك تصفي مخك. في مدرسة بتاعت الرياضة، انك تمارس الرياضة، انك تلاقي هوايات جديدة تقدر تفرغ بها الطاقة السلبية اللي فيك. ودي طبعا قلت لكم طريقة ممكن تقول انها منشقة او مشتقة من الطريقة الثانية اللي هي الكتب والمعرفة. بتساعدك في انك تلاقي هوايات، تلاقي حاجات تساعدك في انك تفرغ طاقاتك السلبية وانك تهيئ لنفسك بيئة صحية. فبالتالي دي كانت الأربعة طرق. وفي طبعا طرق زيادة أنا عايز أسمع منكم، أو عايز مش أسمع، عايزكم تكتبوا لي في التعليقات عن طرق أنتوا بتستعملوها أو طرق أنتوا شايفينها ممكن تحافظ على صحتنا النفسية أو إنها تحميها من البيئة اللي حوالينا بأكبر قدر ممكن. لأنه أنا قلت في البداية إنك صعب شديد تحمي نفسك بنسبة 100%، وده الطبيعي في دائرة الكون، إنه لازم نلقى مشاعر سلبية. It's okay, it's easy. الموضوع ما بالخطورة دي، إنه لازم تكون في مشاعر سلبية طبعا عشان تكون في مشاعر إيجابية. فما بالضرورة تكون حياتنا كلها دائما إيجابية
أو تكون صحتنا النفسية دائما كويسة، أو إنه دائما مشاعرنا دائما ظريفة، مشاعرنا دائما جميلة. لا، ما بالضرورة، ممكن تكون مشاعر سلبية. بس أنا دائما بقول وبأكد إنك لما تقع في مشكلة فكر في الحل، ما تفكر في المشكلة، لأن التفكير في المشكلة بيحجبك عن الحل. وفي حاجة أنا بقولها لنفسي، لما تكون في القاع فكر في القمة، أو فكر في الخروج إلى القمة، ولما تكون في القمة فكر في القمة اللي بعدها، وهكذا. الطبيعي في حياتنا إنه يكون في مشاعر سلبية ومشاعر إيجابية. الطبيعي إنه صحتنا النفسية تتدمر عشان نعرف إنها هي اتدمرت ونصحيها. فلو كانت السنة كلها هي كويسة ما كنا حنعرف نفسنا إنه عندنا مشاكل. ودي سنة الحياة، إنه لازم تكون في مشاكل عشان تكون في حلول. لكن دائما حاول فتش عن الحلول. ودي كانت أولى يعني الأخطاء اللي قد نكون وقعنا فيها في السنة اللي فاتت أو السنة اللي قبلها. وإن شاء الله البودكاست الجاي حيكون تكملة للسلسلة دي ذاتها، سلسلة أشياء ممكن نخرج بها من 2021. حيكون عن موضوع جديد تماما. أتمنى أكون ما طولت عليكم. أنا مصطفى عبد الله، وده بودكاست لنتحدث. ما تنسوا اللايك، وتخطوا لي في التعليقات تحت، أو تكتبوا لي في التعليقات تحت أنتوا عايزين تسمعوا شنو. وما تنسوا رأيك، ما تنسوا قبل لما قلت لكم إنه تدوني طرق جديدة لإنه كيف نحمي صحتنا النفسية. تكتبوا لي في التعليقات، مهم شديد. وعايز أسمع آراءكم ودردشوا في التعليقات زي ما بقولوا. فبس في أمان الله، أتمنى لكم يعني إن شاء الله أكون ما طولت عليكم، وأتمنى أنكم تكونوا دائما في صحة وعافية. وإلى اللقاء.